مو كل قحة بتعني انه القبالي معه كورونا، لانه القحة مو اشي جديد علينا وكانت موجودة قبل كورونا. عشان هيك عملنا هاي الحلقة لحتى كلنا يكون عنا معرفة بانواع القحة واسبابها والادوية اللي بتعالجها. خليكم معنا. حلقتنا راح تكون مقسومة لجزئين، جزء راح أكون معكم فيه وراح أحكي لكم فيه عن القحة الرطبة بكامل أجزائها، وجزء راح تكون معكم فيه زميلتي رغد وراح تحكي لكم عن القحة الجافة بكامل أجزائها كمان. أول نوع من أنواع القحة هو القحة الرطبة اللي بتعكس وجود التهاب بالجيوب الأنفية تحديدا عند الاسفينويد ساينس ميوكوزا، ومن أعراضها كمان وجود ضيق تنفس أو وجود مخاط بالرئتين، يعني بين قوسين بلغم. ولازم نتطرق لجزئية كثير مهمة هون، إنه بالأيام اللي بنعيشها حاليا القحة الرطبة بتحتوي على بلغم، يعني هي مو عرض من أعراض فيروس كورونا، فلازم أنا كصيدلاني أوعي المريض اللي بيجي عندي على الصيدلية بهذا الموضوع. وصوت القحة الرطبة بيشبه صوت الرنين، يعني زي هيك بالضبط. وبعد ما خلصنا من أعراض القحة الرطبة، خلينا نحكي شوي من وين بتيجي وشو أسبابها. أول سبب من أسباب القحة الرطبة هي عدوى الإنفلونزا، اللي بتبدأ بدخول فيروس على جسم الإنسان بعد مصافحته ليد شخص مصاب أو وصول رذاذ السعلة من شخص مصاب لشخص غير مصاب. وهون بيبدأ خط الدفاع الأول اللي هو جهاز المناعة، واللي هي خلايا الدم البيضاء بمحاربة هذا الفيروس. وبتظهر آثار هاي الحرب بين الفيروس وجهاز المناعة بظهور القحة الرطبة والحرارة وتعب المفاصل وغيرها من الأعراض. وفيروس H1N1 من الأمثلة على عدوى الإنفلونزا. أما السبب الثاني لظهور القحة الرطبة هو نزلة البرد أو لفحة الهواء، وعقولة جدودنا الله يرضى عليك يا بني لا تطلع من البيت بعد ما تتحمم طوالي. وآخر سبب لظهور القحة الرطبة هو التهاب الشعب الهوائية، يعني توسع القصبات الهوائية، والتدخين اللي ما بتخلص مشاكله وتأثيره على صحتنا كمان بيؤدي لظهور القحة الرطبة. طيب شو الأدوية اللي بتنعطى للمريض اللي بتظهر عليه أعراض قحة رطبة؟ راح أقول لك شو الأدوية، بس قبل ما نحكي عن صرف أدوية القحة الرطبة لازم نسأل المريض بعض الأسئلة المهمة ونساعده بوصف القحة. أول سؤال لازم أسأله للمريض تاريخه المرضي، وإذا عنده أمراض مزمنة أو لا. ولازم كمان أتأكد إنه ما عنده حساسية من بعض المواد اللي بتدخل بتركيب أدوية القحة الرطبة. ولازم أتأكد من عمره وإذا كانت أنثى حامل أو لا. وبعد ما أعرف أجوبة هاي الأسئلة بحاول أساعد المريض إنه يوصف لي القحة وصف دقيق، إذا كانت القحة جافة أو ببلغم، في صوت خشة بالقحة أو لا، بتزيد وقت النوم. بنحاول نعرف الحالة العامة للمريض، إذا عنده تحسس بالصدر أو ضيق تنفس، وإذا كان في مع القحة بلغم أصفر أو أخضر، لأنه بهاي الحالة إحنا بنحكي عن نوع جديد من أنواع القحة، وهي القحة الجافة اللي بتتحول للرطبة. وهاي القحة بتستوجب زيارة الطبيب، وغالبا بوصف مضاد حيوي لعلاج الحالة. وهاي القحة بتكون ناتجة عن التهاب رئوي، وبصاحبها حرارة وقشعريرة وصعوبة بالتنفس وألم عند التنفس بعمق. مرحبا، أهلا وسهلا، كيف بقدر أساعدك؟ لو سمحتي في عندي سعلة مضايقتني وبدي دواء. ألف سلام عليك، كيف بتحسي السعلة؟ فيها بلغم ولا ناشفة؟ فيها بلغم. تمام، عندك أي مشاكل بالضغط، سكري، ربو؟ عندي ضغط. تمام، حامل مرضع؟ لا. تمام. لون بلغمك بتحسيه على فاتح ولا على خضار أو غامق شوي؟ لا، أبيض. تمام، رح أعطيكي ميوكوسيلفان، منه بدوب البلغم وبريحه. لو سمحتي بدي أسألك، هلا أنا أخوي كان عنده جايب دواء يونيفيد، أتوقع اسمه يونيفيد اكسبكتورانت، بزبط أستخدمه؟ هلا اليونيفيد اكسبكتورانت كتير ممتاز للبلغم، بس عشان انت بما انك حكيتي لي انه معك ضغط، فيه ماده السودوافيدرين، وهاي ما مش مصحح انها تعطى لمرضى الضغط، انه بترفع الضغط عندهم. فميوكوسيلفان اريح لك واضبط لك. تمام، يسلم. تاخذيه مره واحده باليوم بعد لك. يسلم. هسا اجينا لصرف الأدوية. تنقسم أدوية القحة الرطبة لقسمين، الأول مذيب للبلغم والثاني طارد للبلغم. ولازم أحكي لكم نقطة كثير مهمة هون، إنه بالنسبة للمرأة الحامل والمرضع يجب مراجعة الطبيب قبل صرف أدوية القحة الرطبة لإلهم. بالنسبة للقسم الأول بتعمل أدوية القسم الأول على تكسير الروابط وتقليل اللزوجة في البلغم وتسهيل عملية خروجه، وهذا القسم أدويته ممتازة جدا جدا للأشخاص اللي بيعانوا من تراكم البلغم في الصدر وما بيقدروا يطلعوه بسبب لزوجته العالية. من أشهر الأمثلة على الأدوية المذيبة للبلغم دواء ميوكولايت اللي تركيبته العلمية برومهكسين، ودواء ميوكوسيلفان اللي تركيبته العلمية أمبروكسول. وعشان أخذ أكبر فائدة من هاي الأدوية باخذ حبة يوميا إذا كانت حبوب، و3 جرعات يوميا إذا كان شراب بعد الأكل. وإلهم أعراض جانبية خفيفة مثل الإسهال والغثيان وعسر الهضم، وكمان ممكن يصير عندي صعوبة بالتنفس. قبل ما ننتقل للأدوية الطاردة للبلغم خليني أحكي لكم معلومة كثير مهمة. بعد ما حكينا أنه الأدوية المذيبة للبلغم تعمل على تقليل اللزوجة، فأنا بقدر أستعملها لحالات العقم اللي سببه ارتفاع اللزوجة في الحيوانات المنوية. تعمل هاي الأدوية على تقليل اللزوجة في الحيوانات المنوية، فبتصير حركتها أسرع.
بالنسبة للأدوية الطاردة للبلغم، فبتعمل الأدوية الطاردة للبلغم على تقليل الاحتقان بالصدر، بالتالي بتسهل عملية القحة اللي بيؤدي لتسهيل عملية خروج البلغم. نيجي للتراكيب العلمية. أهم مادة بتدخل بتركيب الأدوية الطاردة للبلغم هي مادة جوايفينيسين اللي بتسهل عملية خروج البلغم، وفي كمان مواد ثانية مثل مادة تريبروليدين اللي تعتبر مادة مضادة للحساسية، ومادة سودوإفيدرين اللي تعتبر مضادة للاحتقان. ولازم أنوه لشغلة مهمة كثير، إنه مادة السودوإفيدرين ما بتنعطى لمرضى الضغط والبروستات. من أشهر الأمثلة على الأدوية الطاردة للبلغم دواء يونيفيد إكسبكتورانت اللي بتاخذ منه 3 جرعات يوميا بعد الأكل، وكمان مثال هو دواء ميوسينكس إكسبكتورانت اللي بتاخذ منه حبة كل 12 ساعة بعد الأكل. ومن الآثار الجانبية لهاي الأدوية النعاس وآلام في البطن. وبنهاية حلقتنا لليوم لازم أنوه لكم لشغلة كثير مهمة، إنه أثناء وصف المريض لقحته إلي إذا حكالي إنه لون البلغم زهري وواضح وجود دم فيه، فهون أنا ما بعمل أي إشي وبطلب من المريض مراجعة الطبيب بأسرع وقت. هيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معي. ما تنسوا تعملوا لايك للحلقة وتشيروها بين أصحابكم وأحبابكم. وأنا كمان بدي أشكر سلسلة صيدليات دراج سنتر فارماسي لدعمهم لبرنامجنا، والسلام عليكم. بالخير سرنا وقلوبنا نبضت معك النور صرنا. أنا كصيدلاني أوعي المريض اللي بيجي عندي على الصيدلية بهذا الموضوع. فاجأتك ولا ما فاجأتك؟ معك النور صرنا بل مثل نجم في السماء. يا إخوان آخر مرة بعيد. خلص.